هون بعد ما نطفوا عم نقطعهم، شوفوا هيك شقف صغار مشان ينطبخوا بسرعة. ومثل ما شايفين عم يفرموا، شوفوا هسه بدهم كوسة، هسه بدهم شغل كتير، كوسة، بطاطا، حمص، بدهم معرنوس، كزبرة، شوية زيت، فلفل شوية أسود، بصل. دبس البندورة. وثوم كمان. وتوم، ما لازم بصل، بس توم مشان الطعم، مشان تعطي ريحته ريحة حلوة كتير. يعني على بعض 15 كيلو بتشم الريحة. اي والله. 15 كيلو، لأنه مقاسم تعاملهم عاجبينهم كمان، وهي صممت تعمل كمان. يلا هلا كمان على الخضرة. صباح الخير حبايبي، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. حبينا نصبح عليكم بأكلة الدوارة، ومع التليفون الجديد رح نشوف التصوير تبعه كيف. بس والله انا عجبني التصوير تبعه، شوفوا قد ايه صافي وحلو كتير. هلا هاي الأكلة عنا، هاي الدوارة. خالتي سوارة. دوارة مشان تاكل اختي سوارة. هاي الأكلة كتير مشهورة عند الجزائريين في الجزائر. دوارة، حطوا جزر، كوسة، لا لا جزر مو جزر، كوسة، حمص، وهيدا البهار، شو بيحطوا كمان بهارات. المهم هذا هي. هي نظفناهم، شوفوا هون عم نبشرهم مشان هذا الاسود ما بيتاكل، بس الابيض تبعه بتنظفيه نظيف مليحه، نظافه ولا هيك نظافه. يلا هاي الطنجرة غلينا فيه. وهلا بعد شوي رح نشوفكم كيف رح نركبهم ونعملهم. هاي هون الحمص، البطاطا والجزر، عنا هون التوم، هون عم ينغلوا. شوفوا رح فرجيكم انا. يا جماعة شوفوا هلا الطبخة صار من الصبح، شربنا الشاي ونحن عم نجهز فيهم. هلا صارت هيك الأكلة تبعيتنا جاهز. هاي الدوارة مشان تاكل وتدوخ. هاي الدوارة مشان بنت عمي سوارة. شوفوا هاي الفيديو نهاية نهاية. شوفوا هاي هيك صار في حمص، البطاطا، الكوسة، دبس البندورة، فلفل أحمر، فلفل أسود، فلفل كمون وكزبرة. وهي هي طنجورية. ونشوفكم بفيديو تاني بأكلة تاني. باي. حطينا زيت وحطينا فلفل أسود، فلفل أحمر. هاي شو هذا؟ كزبرة. كزبرة. كمون. كمون. فلفل أسود. وكمان فلفل أسود. هلا تحريك. هلا رح نحط دغري الحمص والخضر كمان ولا؟ هون في عنا حمص، هون كوسة وبطاطا. هيدا الثوم. والكثير من الثوم.